La mise en place، la mise مبسس هذا، هاي هذا تضرب يقعد يدور في القرجومه. انا ملاح، ما تقلقش حميد، رانا ملاح. هاي راهم جاي، هيا هيا خرابي، هيا les amuse-gueules، قلشها قلشها. اتفضل يا معلم حميد. جاب لي البيض، بيض الباكوشي، بيض بيض. معليش خليهم من البيت، خلي المهم كي يجيو خليني نستكلف. لا نهضر، كل واحد يهضر مع صوالحه. باش نهضر نسهر، خليهم ديك. ريحي. السلام عليكم. مالك تشوف فيا هكا؟ مالك؟ اسمع، ترى عاد فيك الحلفه، ها؟ حسبتني غادي نموت، فرحت؟ ما تهضرش مع داوي الشر، وراه هنا ضيفان قادر يروح. ما تهضرش معاه هكذاك يا الولاد، بعد الشر عليك انت متينا، واش ندير بحياتي؟ موتي خير من حياتي ما يتلاقاش. Mademoiselle، mademoiselle. انا؟ Oui، s'il vous plaît، je te parler. على بالك باللي نهار اللي شفتك عجبتيني، malgré que le premier jour et la première rencontre غريسيتيني، بصح قلبي ريح لك. ديتيني صوالحي، ديتيني قشي، بصح قلبي ريح لك. عيني قالوا باللي حاجة قال حكوا لي، هذا هو l'amour، هذه البديه تاع l'amour. سعف سعف سعف. زينبو، شفتك باللي جملتي عليا، ما دقيتينيش، هذه شا تبين؟ باللي مين ما دقيتينيش حبيتيني. تعرف تهضر خويا. Alors انا راني باغي نكون معاك en couple، مانيش باغي نكون معاك في relation compliquée، راني باغي نجي. وين تجي؟ وين تجي؟ انا ما نبغيش ال couple، ما نبغيش نكون en couple. بصح نقول لك حاجة، انا درستك، انا جملت عليا، مين ما دقيتينيش عرفتك باللي matérialiste، وانا عندي ال matériel et j'ai mes moyens. شا عندك؟ عندي ربي سبحانه. سبحانه. عندي سكيلاتشي خويا وحبيبي، ما يفوتني ما نفوته، واه واه، وعندي حانوت centre-ville. عندك حانوت؟ واه. على اسمك؟ Bien sûr، عندي livret foncier et permis de conduire. او بن عمي، شحال يكذب، عندها كيما تيقيش، عندها غير ديك الطابله على مرنكا. Non زيمبو، تقلقيش، je fais la recette. ايا ça va، منين ندير la recette؟ يا ودي واش من recette؟ واش سقسي. شحال دير؟ Comptable يهضر. في نهار ولا في شهر؟ لا، قولها في نهار. في نهار 3 مليون. حوجي، 3 مليون هادي. اسمعي اسمعي، الا دخلت 30 mille في النهار راه مليح. هيا.